يا جماعة، إبريل 2026 ده مش شهر عادي. الكون هيفتح أبواب حظ كبيرة لبعض الأبراج، هيولع تغييرات مفاجئة وهيخلي البعض يبني أساس قوي لسنين جاية. يورانوس يدخل جيميناي يوم 26 إبريل، هيبدأ 7 سنين من الابتكار والفرص الجديدة في التواصل والأفكار. مارس في إيريز من يوم 9 هيولع الجرأة والمبادرات. ساترن ونبتون في إيريز هيخلوا الأحلام تتحقق ببطء لكن بقوة، بس مش الكل هيستفيد بنفس الطريقة. لو عايز تعرف ترتيب ال 12 برج من الأكثر حظاً للأقل وإيه النصيحة عشان تستغل الطاقة دي، ما تتحركش. مرحباً بيكم في النجمة بتحكي. يلا نبدأ. إبريل 2026 شهر نار وتحولات. فول مون في ليبرا أول الشهر، نهايات أو توازن في العلاقات. مارس يدخل إيريز يوم 9، طاقة جريئة رهيبة. نيو مون في إيريز يوم 17، بدايات جديدة قوية. يورانوس يدخل جيميناي يوم 26، تغييرات مفاجئة وفرص في الأفكار والتواصل. فينوس وجوبيتر أسبيكتس، حظ مادي واجتماعي للأبراج الأرضية. الأبراج النارية والهوائية هتستفيد من السرعة والمفاجآت، الأرضية هتبني حظ مستقر، والمائية والأخرى هتحتاج حذر أكتر. يلا نرتب من الأكثر حظاً. يا حمل، أنت رقم 1 بلا منازع. ساترن ونبتون ومارس في برجك بلس نيو مون في آريز، شهرك الكامل، أحلام كبيرة في الشغل، الهوية والمبادرات الجريئة. نصيحة: ابدأ مشروع أو غير حياتك الآن، الحظ مع الجريئين. يا جوزاء، يورانوس داخل برجك يوم 26، بداية دورة 7 سنين من التغييرات الإيجابية، فرص مفاجئة في التواصل، السفر، الأفكار، وربما الفلوس غير متوقعة. نصيحة: شارك أفكارك، اتكلم، شبك علاقات، الحظ جاي فجأة. يا أسد، طاقة النار القوية تدعمك، بلس يورانوس في بيت الأصدقاء أو الأحلام، فرص جديدة، أصدقاء مفيدين، وتقدم في الموهبة أو الشهرة. نصيحة: اطلعي إبداعك، الناس هتتبعك. يا قوس، إيريز وجيميناي تدعم بيت السفر والتعلم والفلسفة، رحلات، دراسة، أو فرص بعيدة. نصيحة: جرب حاجة جديدة، الحظ في الاستكشاف. يا ثور، حظك قوي ومضمون في الفلوس والراحة. فينوس حاكمك جزء من الشهر في برجك وسكستايل جوبيتر، زيادة دخل، هدية أو تحسين الاستقرار. سن يدخل تارس يوم 19-20، موسمك يبدأ بطاقة عالية. نصيحة: ركز على الاستثمار والتوفير، الحظ هيجي من الصبر. يا عذراء، حظك في الدقة والقرارات الذكية. فينوس وجوبيتر بلس فول مون في ليبرا، توازن في الشراكات، فرص في المهارات أو التعلم. نصيحة: خطط بدقة، راجع الميزانية، هتلاقي فرص مخفية. يا سرطان، طاقة إيريز في بيت الكارير، تقدم مهني، سمعة أفضل، أحلام طويلة الأمد. نصيحة: ركز على أهدافك المهنية، الحظ هيجي من الاستمرارية. الانتقال للأبراج اللي حظها متوسط أو يحتاج جهد أو حذر. دلوقتي نروح للأبراج اللي الشهر ده هيكون أكثر تحدي أو حظ بطيء. استخدموا الطاقة بحكمة عشان تحولوها لصالحكم. يا ميزان، فول مون في برجك، نهاية مرحلة في الشراكات أو قرارات صعبة. نصيحة: ركز على نفسك، ما تضغطش في العلاقات. يا جدي، ساترن في إيريز، ضغط على العائلة أو المنزل، تغييرات داخلية. نصيحة: بني أساس قوي، الحظ هيجي بعدين. يا حوت، نبتون وساترن في إيريز، تحديات مادية أو في القيم الشخصية. نصيحة: راجع الإنفاق، خليك واقعي. يا دلو، يورانوس في جيميناي، بيتك الخامس، أحياناً تغييرات في الإبداع أو الحب، لكن مش الأقوى. نصيحة: استغل الابتكار لكن ما تتوقعش مفاجآت كبيرة. برج يحتاج جهد أكثر، الميزان. خلاصة إبريل 2026: الأكثر حظ سريع وكبير، الحمل، الجوزاء، الأسد، القوس. حظ مستقر وقوي، الثور، العذراء، السرطان. حذر أو جهد أكثر، الميزان والجدي والحوت والدلو. الكون بيفتح أبواب للكل، بس اللي يتحرك ويخطط هيحقق أكتر. اكتب في الكومنت برجك وبلس حظي عالي أو حظي مستقر أو محتاج حذر، وقولي إيه أكتر حاجة مستنيه الشهر ده. اشترك واضغط الجرس عشان توقعات مايو اللي جاية، وربنا يحقق أحلامكم كلها. النجمة بتحكي.